تحياتي لكم المتتبعين، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي، نتوما وعائلاتكم ووليداتكم. ما عليكم يا ربي تحفظكم وتنجيكم وتبعد عليكم شر الخلق، ويا ربي تعطيكم ما نويتو في خاطركم، ويا ربي نقول لك يا الحبيب ربي لما تحفظكم وتنجيكم ولاد الحرام. سمعت اخوتي؟ الله يبعد عليكم ولاد الحرام وينجيكم ويحفظكم سيدي ربي ما حفظ اللسان بين السنان. وهاد الدعوة من القلب توصل لسيدي ربي، الا درت شي خير شي يوم من الايام يوقف لي مع هاد المتتبعين. الناس كتقول في كلمي في حقي كلمة حق، تنقول لكم شكرا لكم بزاف، والله يحفظكم وينجيكم. والله اخوتي قسما بالله الا الكلام اللي كتقولوا في حقي هو اللي كاين، بلا نفاق بلا كذوب. والله ما بغيت شي حاجة من هاد الحياة من غير صحتي، وربي يسخر ليا في وليداتي ونرجع لخدمتي. هادشي اللي كاين. وانا الا شكيت وإلا قلت للمدرسة راني ما كنكذبش، وإلا هضرت على البوطه ما كنكذبش، وإلا قلت لكم انا مريضه راني ما تنكذبش. وزيد انا ما تنشكيت على شي واحد، انا كنتعاود مع خوتي مع خواتاتي ومع الناس اللي كيحسوا بيا والناس اللي كيدعيو معايا. اما الشكوى كنشكيو الله سبحانه وتعالى اللي خلقنا راه قاد بينا وكلنا عنده رزقه فين كاين، وهذا امتحان ديال الله سبحانه وتعالى، وهذه دار الصابون اللي ما صب اليوم دابا يصبن غدا. المهم خوتي خواتاتي غادي ندوزو نجاوبو واحد السيدة. انا درت واحد الفيديو على واحد السيدة، ما عقلتش اخوتي فيديو ولا live، والله ما عقلت، بسم الله ما تكذبش عليا، راني الشك والله كانت قطع بالحريق، ولاني غادي ندير الفيديو ماشي مشكل. اليوم اخوتي stress ديال المحكمة، بحالي مصراني كيخاف من المحكمة، حدي دخلت مع باب المحكمة. سيدي ربي عطا خيرو بالحريق. والله رقبتي المتتبعين الى راني مكالمة غير ب Doliprane، شربت جوج الصباح وقبيل ودابا عاد واحد شوية قبل ما نطلق الفيديو شربت وحده اخرى عاوتاني، شدني الحريق الشكوى لسيدي ربي. المهم على اي خوتي خواتاتي، المهم انا كنناقش المواضيع وكنعطي الميساجات وكنفصل وكنقاد، واللي جات تقدو شي حاجة يلبسها. انا ما عنديش مشكل حتى مع شي صاحب قناة، وما كنخاف حتى من شي واحد. خصكم تعرفوا هذه القضية، حيت الخوف من الله، بنادم كيكون كيامن بالله سبحانه وتعالى، يعني كيعرف بينه وبين الله. العبد ما عنده فاش غيجيني انا، باش نكونوا متفقين. عند بنادم ما غادي يدير لي وما عنده ما عنده ما غي ما في جهدو كاع فين غادي يوصل، ما توصل غير فين وصلك الله. خاعيه بنادم ما يطير، راه اللي مكتبك في رزقك كتلحقها، واللي مكتب عليك الله في راسك غادي دوزها، داكشي بالمكتب. حنا ما عندناش المشكل. انا ملي كندير الفيديو وكنهضر كنوجه الكلام لشي واحد، يعني كنناقش معاك الموضوع، راني كندق عليك ناقوس الخطر، كنقول داك صاحبه القناة ولا صاحب القناة تقول لي ودي يا سي فلان ولا يا لاله فلانه، دير عقلك. سمعتيني؟ يمكن الفيديو انا اللي درت البارح على حساب السيدة مربيه الكلاب، سمعتيني ما سمعتينيش؟ درت عليك داك الفيديو، دقيت عليك ناقوس الخطر، ماشي انا، لا انا غامرة درويشه مضربه مع الوقت، فهمتيني؟ وبلا ما تدقي عليا وبلا ما، المهم انا جايك. دقيت عليك ناقوس الخطر، لان القانون دابا ولا كيمنع انك واحد الانسانة في الحبس وانت تتاجري بها في اللايفات وتسترزقي بها وديري بها الاحسان العمومي. هاد الشيء راه فيه المتابعة القضائية، هاد الشيء فيه الاسترزاق. شتي الا بقاو حتى تابعاتك شي جمعية والله ما سبد داكشي تخلصي عليه حق الله. سمعتي؟ داكشي اللي كنتي درتي شحال هادي مع كابيسو دابا ما غاديش ياكل لك، ما ينفعكش. سمعتي؟ هاديك حاله وهادي حاله. انا شخصيا ضامنت معاك في هذيك القضية، سمعتيني؟ انا شخصيا في ديك القضية مربيه الكلاب انا كنت ضامنت معاك في هذيك القضية وما بغيتكش الحبس ويعني ماشي كنهضروا من فراغ. داكشي اللي جيت عندك المحكمة ودرت معاك فيديوهات تما ويعني ماشي جيت على قبل الفيديو، لا، يعني نيت ما بغيتكش انا تمشي للحبس. حنا مازال داويين عليه، ما بغيناش بنادم يمشي للحبس. سمعتي؟ شخصيا انا ما كنبغيش نمشي للحبس، شخصيا انا ما كنبغيش بنادم، يعني من طبعي هذا غير يتوب الانسان ما يوصلش هذا المواصل وما يديرش في راسو هاد الحالة ويحاول انه ما يطيحش راسو في المشكل. ودرت لك الفيديو. درت الفيديو قلت لك اودي ما تعاوديش ديري الاحسان العمومي بالسيده، سمعتيني؟ ما ديريش بها الاحسان العمومي وهي في الاعتقال. انا غير دقيت عليك اليوم، تواصلت معايا واحد السيده، انا قلتها في ال live ديالي، والله ما عرفت شكون هي، قالت لك ما عندهمش الحق يهضروا عليها في اللايفات ويسعاو ليها ويعطيوها ولا يمدوا لها، والمهم يسترزقوا بها، حيت هي ما كايناش، حيت هي مسدودين عليها البيبان. ماشي كاينه هاد الانسانة وكتعاونوها، لا، هاد السيدة ما كايناش، نتوما كتهضروا عليها في ال live. وعاد زدتي بعدا طلعتي دابا قبل ما تجاوبيني انا راه ما خلعتينيش، بعدا نزيدك واحد القضية غير من التالي، وهذا فيديو توضيحي لك، سمعتيني؟ هذا فيديو توضيحي لك، هذه استشاره عطيتها لك من خلال الفيديو ديالي، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ قلت لك داكشي درتي مع كابيسو ما غيمكنلكش ديريه معايا انا اللي عارفك شنو كتسواي، ياك؟ ثانيا فاش انا هضرت معاك على هذا الفيديو انا ما هضرتش معاك من فراغ، عطيتك ال signal، قلت لك اودي دخلي سوق راسك، غادي تمشي تجيبي الحبس. ما كاين لاش عاوتاني نخرجوا نديروا الفيديوهات واللايفات نقولوا عليك كلنا فلانه كلنا فرتلانه. هضرت معاك ماشي من فراغ، سمعتيني؟ حيت القانون تبدل، داكشي شحال هادي راه ما بقاش. دابا الا تبعتك شي جمعية راه كي غتهبطي للحبس، سمعتي؟ وانا ما عارفتكش بالزواج كيما خارجه كتحكي على المتتبعين، انا تزوجي ولا قعدي انا كاع ما كتهمني. قلت لك انا بعدي المشاكل، ما تسترزقش بالسيده، ناقشي الموضوع ديال القضية ديال الفلوس، وهذا راه عارفين المتتبعين المعشوقه فين كاينه وعارفين كلشي، راه عارفينه. سيري الخاص، يعني كتهضري في المباشر، ما عندكش الحق تجري بداك السيدة وهي في الاعتقال. انا ما هضرتش معاك من فراغ، انا راه وصلني ال message وخرج درت لك الفيديو كودي، يعني انت ما ديريش فيها زعما راكي غتخرجي تخلعيني وستة ديال 6 دقائق و10 دقائق. امي انا بعدا داك الام ديالك، ام ديالك راه نسبك ونسحبك اليوتيوب، ديك الام ديالك الاحترام والتقدير ليها، ما كتحشي ديها في غيران ما تعضوها فيران. انت بغيتي تسترزقي بالام ديالك، هادشي اللي بان ليا. امك خليها في التقار، انا عمري ما سبيت لك امك، ما عمري ما جبتها وما عمري ما نجبدها، ماشي حيت انت دعيتي البدوية، حيت بينات هايطو، حيت درتي هاد الشهر، لا ماشي على داك الشيء حبيبه ديالي. انا احتراما لذاك المراة ما تتبانش، ومراة طيبة، امك طيبة، انسانه طيبة، داك الانسانة اطيب خلق الله. انت تابعه الموجه وغادي تجيبي الربحه من غيري انا، غادي تجيبي الربحه، سمعتي ولا ما سمعتيش؟ انت راه هضرتي في القناة ديالك ودرتي العنوان على معشوقه، قلتي zéro تفاهه غادي تدخل. واش معشوقه داخله على السب والقذف والضرب في الاعراض؟ انت كتقولي zéro تفاهه خصها تدخل على الخط، كتقولي انا ما قلتش وعطيني المقطع. انا ما تقولي لا عطيني ولا ما نعطيكش، اش غتعطيه لي انا؟ واش انا دعيتك؟ واش انا تقابلت معاك؟ انا نبهتك، فهمتي كيفاش؟ انا نبهتك ما تبقايش تسرعي، ما تبقايش تلاحي. وانا الزواج ما عارفتك شي، قلت لك اودي في عواط ما ديري هذا الشيء هذا، سيري زعما ديري مستقبلك. هذا الشيء اليوتيوب راه ماشي مستقبل. واش قلت لك شي كلمة العيب؟ راه ماشي مستقبل. واش دابا الا مشيتي للحبس غتنفعك شي حاجة؟ واش حنا نفعتنا شي حاجة منين مشينا؟ وراه ما نفعتناش. انت كتفرجي فيا. ولكن نزيدك واحد القضية، يعني ماشي تحشي الهضرة تقولي وانا حنا ما كنعيطوا لحد وما كنطلبوا لحد. انا شخصيا عمري ما عيطت لك وطلبت منك شي حاجة، اتحداك الا عيطت لك وطلبت منك شي حاجة. انا صونيت لك ملي كانت رجاء بنتي مريضه، قلت لك امينه بسميتك، امينه الله يخلي لك مهمتك، الله يعطيك السر، وجيتي عندي bien sûr. انا ماشي متسحبك، انا بحال داك النوع، لا انا راه عندي الرحم اللح كاع ما يخلاز. وراه قلتها المتتبعين متبعيني وجه الله الا ما كتبوا التعاليق، قلتها لك، قلت لك اختي الله يجازيك بخير الا ما سلفينيش 400 درهم، وجيتي وعطيتيها ليا وما خديتيهاش من عندي، سمعتيني؟ تحية والتقدير الام ديالك القلب الكبير، وجيتي عندي وعطيتيني 400 درهم، ولكن ماشي طلبتها لك، ماشي قلت لك عطيني، قلت لك سلفيني، قلتها لك ما عنديش انا، ماشي فين كاين المشكل، ولكن ماشي حيت قلت لك سلفيني طلعي لي على ظهري، لا انا ما سبتكش بشي كلام اللي ماشي مزيان، قلت لك سيري تزوجي ديري وليداتك وبعدي من هذا الشيء. على انت ما كتفرجيش في اليوتيوب، انت الا وقع لك مشكل مع الطيب وخرجتي منه سالمه مع كابيسو، ايوا وسدات مدام، قولي الحمد لله فلت منها ما مشيتش للحبس، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ بغيتي تناقشي الموضوع من حقك، بغيتي تطلعي ال AdSense من حقك، كتخلصك الميريكان، ولكن وما تخليش واحد الحاجة تجرك للحبس. راه هذا الاحسان، هادشي اللي كتهضري عليه، انا ماشي حصتك تعطيها المعشوقه، سيري عطيها. سمعتي؟ سيري عند معشوقه عاونيها في الخاص. دابا اليوتيوب ولا مراقب، كاينين الناس مراقبة اليوتيوب. قلت لك اليوم تواصلت معايا السيدة قالت لك علاش هادشي هذا، هادشي خصنا نحبسوه، ما خصوش يكون. ماشي انا اللي قلت لك، انا ديري السرزاق ما ديري شغلك هذاك. من هما دقيت عليك في الخاميه، ايوا جاوبيني من الباب الادب، ماشي تقولي لي وانا عندي 6 دقائق وانا نزيد وانا ال live كتسجلي. سجلي ما تسجليش، عندك 6 نزيدك 6 اخرين، عندك 7 نزيدك 7 اخرين، ما عندناش المشكل. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ فهمتي؟ بغيتينا ندخلو انا وياك في الحيتيات وندخلو نتحاطو، ما عندناش المشكل. انا دقيت عليك، نبهتك، صيفط لك ال message، قلت لك اودي بعدي وما تعاوديش تطلعي تسترزقي بالسيده. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ انت بغيتي تخرجيني نقول داك الشيء، شي حاجة اللي ما خصنيش نقولها في المباشر. دقيت عليك، واش سمعتي؟ امك ما بين قوسين ما عمري ما جبتها وما عمري ما نجبدها. شي انا وياك نتشامو انا وياك الطواليطات د المحطه، ما تقصري جري جهدك. ولكن هذيك المراة بالتقار عليا، مرا ما كتبانش، وامراة امك امراة طيبه. انت سبحان الله العظيم راك مازال ما حفتيش قوالب اليوتيوب ومازال ما فهمتيش اليوتيوب شنو هو، لكن غير كتهضري. راه الا ناضو دعاوك غادي تجيبي الربحه، وانت كتقولي ما معشوقه غلطات ودارت وفعلات وتركات. ياسمين سيري عند امك حبيبتي. تعطي la glace. وسيري عند ماماك بنتي، سيري باش نعطيك la glace، يلا سيري. فهمتي؟ انت كتهضري كتقولي معشوقه دارت وفعلات ودارت وهذا، وحنا ما بغيناهاش دير داكشي، وانت كنتي كديري كفس منها. بلا ما تسنطحي معايا، بلا ما سحبت زعما الا قلتي لي عندك 6 دقائق زعما راك خلعتيني. انا شخصيا ما عمري ما جبت الموضوع ديال امك، ما نقولها لك باش بغيتي نعاودها لك ب l'anglais. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ واللي عجبك سيري ديريه، فهمتي؟ يا تدقي عليا في الخاميه غادي نخرج لك من السرجم، صافي سدات مادام. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ وانا راه قلت قبيلة في ال live ديالي، قلت لك اودي انا راني اتصلت بيا السيدة ما عرفتش شكون هي، قالت لك ما خصش الاحسان العمومي، بغينا نحبسوا هذا الشيء ديال اليوتيوب. وماشي هذا ما تنقول لك انا حيت مرا كنخلع، انا اصلا المراة والله ما عرفت شكون. انت نقول لك القانون دابا حاليا، اي شكاية وصلت بك للمحكمة على قبل اليوتيوب راه كتهبطي للحبس. ماشي غير انت، لا، قنوات كاملين. هادشي راه ما بقاش كيبشر بالخير. هاد الفضيحة اللي ناضت في اليوتيوب واللي درتو لها نتوما يعني الاشهار، شهرتوا هادشي، بقيتو كتبارطاجي وهاد السب والقذف ديال البدوية وديال هذاك فلان ديال فرتلان، ماشي غير البدويه، يعني كلشي يعني دار واحد الفضيحه، زدتو بحال بدويه ذبحات الكلب وانتم سلختوه. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ سلختوه. هادشي كله على قبل الادسنس، وانتم عارفين انا ما درت حتى شي حاجة على قبل الادسنس، درت على قبل العيالات، على قبل الكرامة ديالهم، على قبل كيبقى فيا الحال، لدرجة اني كنت كنبكي على صحاب القنوات بحال الحمقى وبحال الهبيله. هذه السيدة انا داعيها وفي المحكمة بكيت عليها قبيله، شدني مصراني، خرجت من تما كنتقطع بالحريق، ما قدرتش نجلس. سمعتيني؟ ما قدرتش نجلس، ما خلاتش فيا، ولكن ما قدرتش نشوفها في ديك الحالة هذيك. فهمتيني؟ ماشي بقيت في الفيديو ندير نطلع، وانت شحال تدخلي عليا كاع في هذا الفيديو؟ انت درتيه كاع شحال تدخلي فيه؟ شحال؟ 30 درهم، 40 درهم، 50 درهم، يعطيو كاع ال super chat 15 درهم، 100 درهم، 150 درهم. راه ما غادي تكفك لا في محكمة ولا في تفريغ ولا في طلعتي ولا في نزلتي. فهمتيني؟ وانا تنقول لك ونعاود نقولها لك، انا بلا ما تدقي عليا تقولي راه ما عمري ما سعيت لك ولا طلبت لك. قلت لك سلفيني 400 درهم، كانت بنتي مريضه، كنسعى كنطلب على ولادي وتنسعى عليهم بصحتي وراحتي حبيبتي. فهمتيني؟ ربي شاهد عليا وما عنديش. سمعتي؟ قلت لك سلفيها لي وانت عطيتيها لي، ما عاودتيش جبتيها عليا، وشكرتك عليها وقلتها في ال live، انا ماشي خبيتها، راه قلتها. قلت لما ودي راه هذاك السيدة راه ها شنو راه كانت رجاء وجيتي عندي للطبيب، هادشي كله راه كاين. ولكن هذا ما كيدلش بانك غادي تسدي ليا فمي ولا غتسكتيني حيت تقولي لي انت غديري بيا الشكاية ولا عندي 6 دقائق ولا غادي ندير لك ولا نفعل لك. شوف الحبيبة ديالي، لغة التهديد راه ما تنفعكش معايا، ما تنفعكش. خليني بعدا كنشوف داك الصورة ديال الام ديالك اللي دافعت عليها بما فيه الكفايه، من كانوا كيضربوا في الام ديالك تيقولوا علاش الشوافه، وانا تندافع عليها ما كنتش كنعرفها حيت ما كتبانش. سمعتيني؟ انا كي كديري اغلاط كثيرة ردي بالك، راكي والله زلقتي وهبطتي مع ال regard، يا والله لا طلعك شي واحد. ماشي فلتي من هذاك المرة مع الطيب صحابك كاع، دابا غادي تفلتي منها. راه ما يمكنش، راه مشى هذاك الشيء اللي كنتي كتعرفي، سمعتيني؟ وانا ما عادتكش لا بزواج ولا بطلاق ولا هذا ولا تقولي دوزت الفريضة ولا ما دوزتيهاش، انا ما كتهمنيش انا داك الشيء كاع، ما على باليش به. انا نبهتك، بقيت تفرجي، بقيت تفهمي الهضرة بنادم فين غاديه. نبهتك قلت لك بعدين المشاكل وسيري ديري مستقبلك وبعدين لهاد صداع الراس. اليوتيوب ولا فيه غير الحبس. انت قالك في عوض ما تمشيتي تكحليها ساعة عميتيها، زعما مشيتي تكحليها عميتيها عميتيها. كتقولي عطيني المقطع ديال انني انا قلت zéro تفاهه غادي تدخل في ايوا زعما الحقيقة وجهك سنطيح تبارك الله عليك، كتعرفي تخرجي عينيك. ايوا عندك توقع لك شي حاجة تبقى تخرج، ما تقديش تخرجي عينك في المحكمة. سيري دخلي دابا المحكمة شوفي معشوقه كي دايرة، سيري شوفي معشوقه اللي كانت في اللايفات وفي الفيديوهات كتغوت، سيري دابا طلعي عليها، سيري شوفيها كي دايرة. راه كتبكي عليها الدم، شوفي الحالة ديالها كي زرقت، راه في السجن، ماشي راه في لوطيل، ماشي راه في فسحة، ماشي راه في وريكا، ماشي راه في مولاي يعقوب، وراه في السجن صاحبتي. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ ما تبقاش غير كتلحي على الناس. وانا منين درت عليك الفيديو ودويت عليك ياك، انت ما انت غايبة وملائكتك حاضرين، والله ثم والله ثم والله الا نقدتك انا نقدتك، انت نقدتك، نقدتك انايا، نقدتك من واحد الشكاية كانت غادي تجيك والله ما تعرفيها منين تجيك، على قبل منين طلعتي خت معشوقه بقيتي كتهضري على الفلوس. انت جاتك عادية، بغيتي تقولي كاع الناس داروها، وراه ماشي بحال بحال، وراه الوقت تبدلات. انا راه ما جيت وهضرت معاك، يعني انا قلت لكم القناة ما كتدخل فلوس، وكنقول لكم الا خدمت القناة غنسد، انا ما عندي ما ندير بالزبل، شي غير المشاكل. انا نقدتك، خصك تشكريني، سمعتيني؟ وراه قلت لبعض المتتبعين ديالي في الخاص والله انا نقدتك قسما بالله، حيت ال live ديالك راه ما كنتفرجش فيه غير انا، ولا الفيديو ديالك كنتفرجوا فيه غير حنا، ولا راه ما كتعرفي شكون كيتفرج فيك وشكون اللي كيتبعك، واش جمعية، واش مسؤولين، واش بوليس، واش قضاء، واش هذا، واش شي شخصية، ولا شي واحد يعني بغى ينقي اليوتيوب. فهمتي ولا ما فهمتينيش؟ انا خصك تشكريني حيت هضرت وطلعت داك ال live قلت لك الا عاودتيها راه ماشي انا كنهدك انك ولا ما بغيتش انا معشوقه انك انت تعاونيها. انا شمن علاقة انا تعطيوها ما تعطيوهاش، ما انا عارفه معشوقه مسدودين عليها البيبان، الا عطيتوها ما غتاكلهم، ما عطيتوهاش راه واكله وشاربه في المؤسسة. المحامي ولا داكشي اللي مكتب لها ربي في رزقها راه غادي يدوزو، والمحامي تلقى شي مرضي الوالدين ولا شي واحد اللي غيخلص ليها المحامي. كاينين الناس وكاينين المحسنين وكاينين مرضي الوالدين اللي غادي يديروا لها المحامي. واخا انا داعيه المعشوقه، ولكن ما نبغي شي واحد يدير لها المحامي ونبغي تدافع على راسها. فين كاين المشكل؟ سمعتي؟ ماشي حيت ظلمت هاد السيدة ولا انها شهدت فيا شهادة الزور غادي نبغيها انها تهبط للحبس ولا لا، بالعكس. وما عرفناش الوقت اش جايبه خوتي المتتبعين، سمعتي؟ ما عرفتش الوقت اش جاية. انا كون كان بغيت المعشوقه الحبس ولا ندير، انا مشحال هادي انا راه درت بها 3 الشكايات وما تبعتهمش وسمحت فيهم، درت لهم التنازل وسمحت فيهم، فهمتيني؟ حيت انا تسبني تقول لي المسخايه دايرة واخا تقيل تسبني حتى العام الجاي ما عندناش المشكل، وراه ما يسق فيا والو، عارفه راسي، فهمتيني؟ انا بقات فيا شهادة الزور اللي شهدتها فيا، حطماتني، عرفتي؟ حطماتني انا شهادة الزور، سمعتيني؟ وانا ملي درت عليك ال live انا نقدتك، خصك تشكريني، سمعتيني؟ انا ما عايرتك لا بزواج ولا بطلاق، لو قلت لك انا غير سيدي مستقبلك بعدي لهذا الشيء، انا عارفه شنو كنقصد، يعني وصلتني الهضرة درت عليك الفيديو قلت لك اودي جاوب، ماشي زعما حيت انت قلتي لي غادي ديري بيا شكاية ولا سيري ديري شكاية، ديري 2 ديري 3، شغلك هذاك براسو تهديد على المباشر درتيه لي، سمعتيني؟ انا غادي ندير مستي ما سمعتكش، فهمتيني؟ وخصك تشكريني، نقدتك. يجي يوم من الايام غتعرفي الحقيقة، غادي يجي واحد النهار تعرفي بانني انا نقدتك من داك الفيديو ولا live اللي درتي مع داك الاخت، سمعتيني؟ وراه غادي يجي السيد اللي كان باغي يدير شكاية وغادي يقولها لك. دابا تسمعيها وتقولي عندها الحق هذيك السيدة نقداتني، نقدتك. وهذاك الشيء كاع كامل. شوف انك انت طلعتي الاخت ديالها معاك في الاخر، اختها ما كتبانش في القنوات، تقدر شي يوم من الايام تدعيك على التشهير وتهبطك الحبس. فهمتيني؟ هي ما عارفاش اليوتيوب وما عارفاش القانون، ولكن الناس كيتفرجوا في هاد اللايفات، في هاد الفيديوهات. الناس ولات بغات توصل ال message ديالها. فهمتيني؟ انا درت فيك خير كبير والخير ديال الله. فهمتي ولا ما فهمتينيش؟ خير ديال الله. انا ما عايرتكش وما جبتلكش امك وكاع، بلا ما تكذبي وما ديري السب، واخا تجلسي 100 عام انا ما جبدهاش. امك استقبلاتني وعرضات عليا، واطيب خلق الله، كتهضر غير بالصواب الادب. سمعتيني؟ ما عندك منين، ما عندك ما تدي مني انا. انت تقلبي عليا نشرشمك. هذيك المراة بالتيقار عليا، حاشا ولله تنجبدها. المتتبعين، كان هذا مجرد توضيح، واخا طولت عليكم سمحوا لي. انا بنادم راه ما تيفهمنيش وما تنخافوش، الحمد لله. كنخافوا من سيدي ربي، كنخاف على ولادي نخليهم من مورا، ولكن ما تعديش. انا عارفه شنو خرجت من فمي. انا عطيت ال message وانا هضرت وانا وصلت وانا قلت لبنادم attention ثم attention. ماشي حيت ما تعطيهش، عطية. بغيتو تعطيوها سيروا للخاص وعطيوها، فين كاين المشكل؟ علاش غنعطيها من جيبي؟ الله يسهل على الجميع، اللي عنده باش يتعاون مع معشوقه يمشي يعطيها، فين كاين المشكل؟ سيروا، ما معشوقه راه في الحبس. بغيتو تعاونوها، دير اللي بغات دير لها المحامي ولا تصيفط لها باش تكسا ولا باش تاكل ولا باش تصرف، راه خصها المصروف ديال كل سيمانه. الله يجيب التيسير. ولكن داك الطلعة اللي غادي يحاسبك عليها القانون، انا علمتك، انا نبهتك، ولكم واسع النظر. المتتبعين زوينين، خليت لكم الراحة والتيسير، وتحياتي لكم ولهلا يخطيكم.